أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم المفضلة المركزي للتعليم. الدرس ديال اليوم كيخص مستوى الأولى إعدادي خيار دولي في مادة الرياضيات، والدرس اللي كاين عندكم اليوم هو الدرس ديال لو ديفلوبمون اي لا فاكتوريزاسيون. دونك نكتبوا العنوان لو ديفلوبمون او بيان ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون. دونك ملي كنسمعوا ديفلوبمون كنقصدوا به اش؟ كنقصدوا به النشر، وملي كنسمعوا فاكتوريزاسيون كنقصدوا به التعميل. بمعنى حنا هنا كنتكلموا على الدرس ديال اش؟ ديال النشر والتعميل. النشر والتعميل. هذا الدرس هذا راه كاين حتى بالنسبه للسنه الاولى اعدادي، يعني الخيار العادي، وكذلك السنه الثانيه وكذلك السنه الثالثه. دونك بالنسبه للمستويات الثالثه ديال الاعدادي كاملين راه عندكم ما يسمى بالو ديفلوبمون اي لا فاكتوريزاسيون اللي كيتسمى النشر والتعميل. اذا نديروا واحد الغابيل بخصوص الحساب الحرفي، يعني لو كالكول ليترال. هذا الغابيل غنديروه بالزربه باش ناخذوا فكره على الدرس اللي كان من قبل. راه ديجا كاينه لا فيديو راه كاينه عندكم باش ترجعوا لها. اللي ما فهمش حاجه يرجع لا فيديو اللي قبل اللي خاصه بلو كالكول ليترال اللي هي الحساب الحرفي. اذا كتذكير 1 فوا ا ايكال 1 فوا ا، يعني 1 في ا اش كتساوي؟ كيمكن نبداو ب ا ونضربوها فاش في 1. يعني هنا كنتكلموا على التبادليه في الضرب، لان الضرب تبادلي، بمعنى نقدروا نبداو بواحد ونقدروا نبداو باش ب ا، و ا في 1 ولا 1 في ا اش كتساوي؟ كتساوي ا. يعني اي عدد ضربناه في 1 راه كيبقى هو ما كيتغيرش. يعني الا خدينا مثلا 1 في اكس اش كتساوي؟ كتساوي عاوتاني اكس في 1 كتساوي اكس. داكوغ. مثلا ملي كنقولوا 1 في بي بمعنى هي بي في 1 وكتساوي اش؟ بي. هذا بالنسبه لضرب اي عدد في العدد 1. كاين عندنا الا ضربنا شي عدد في نفسه، بمعنى مثلا ا مضروبه في ا اش كتساوي؟ ا فوا ا ايكال ا او كاري. داكوغ. ا اس 2 درتو هذا الشيء في الدرس ديال القوى بالنسبه للدوره الاولى. ا فوا ا فوا ا اش كتساوي؟ ا اس 3 اللي هي ا او كيوب. دونك ا فوا ا فوا ا ايكال ا او كيوب. ا فوا ا ايكال ا او كاري. دونك هنا جوج المرات غنديرو اس 2، هنا 3 المرات نديرو اس 3. الا كانت 4 المرات غنديرو اس 4. مثلا بي فوا بي فوا بي فوا بي 4 المرات غنديرو بي اس 4 على بويسونس 4. داكوغ. دونك غادي نديرو واحد المثال اخر اللي غادي نحاولوا نجمعوا ما بين ندمجوا فيه الاعداد وكذلك لي لتر. داكوغ. ناخذوا مثلا ا كبيره اللي كتساوي مثلا ا كبيره تساوي مثلا 5 مضروبه مثلا في ا مضروبه في 2 مضروبه في بي في ا مضروبه في 2 مضروبه في بي. داكوغ. هذه اشنو كتساوي لينا؟ واحد القضيه نقولها لكم دائما، الا كان عندكم اعداد وكذلك احرف، حاولوا ما امكن الاعداد نقربوهم لبعضياتهم، يعني اون غروب هادوك لي نومبر اي اون غروب لي لتر. سيتادير ا ايكال 5 ها هي و 2 ها هي. دونك نديرو 5 فوا 2. داكوغ. يعني كنقربوا الاعداد حتى بعضياتهم نجمعوهم اون غروب لي نومبر اي اون غروب لي لتر. دونك فوا اش؟ فوا ا فوا بي. داكوغ. اشنو كتساوي لينا؟ ا ايكال 5 فوا 2 ايكال 10 فوا ا فوا بي. واحد القضيه درناها في الدرس ديال لو كالكول ليترال اشنا هي؟ وهي لا سامبليفيكاسيون ديال ليكريتور ليترال. دونك ملي كنهضروا على لا سامبليفيكاسيون يعني كنحاولوا نزولوا او كنحيدوا هاد العلامه ديال الضرب او اشاره الضرب اللي هي في او فوا. دونك الا بغينا نحيدو غنديرو ا كتساوي 10 كنحيدوها من هنا. علاش؟ حيت كاين عندنا واحد لا ليتر هنا. هاد القضيه ديال نحيدو الاشاره ديال الضرب ما كنحيدوهاش الا كانت متبوعه باش بأون لتر ولا بلي بارونتيز. ما يمكنش نحيدو العلامه ديال في الا كان من وراها واحد العدد. مثلا
عندنا 6 في 3 ما يمكنش نديرو هي 6 3، دونك هذه كتابة خاطئة لأن هاد 6 3 هي 63. إذا شنو اللي غادي نديرو؟ غادي نديرو أ في أ 10 فوا أ فوا بي إيكال 10 أ. حنا زولنا هاد الفي، وكذلك غنزولو هادي علاش؟ حيت كاينة من قبل اون لتر، داكوغ. ولا كانت من يعني من قبل الأقواس مثلا شي عدد 3 مضروبة في مثلا أ زائد بي، كيمكن نحيدو هاديك في ونديرو تساوي 3 أ زائد بي. مفهوم؟ حنا حيدنا هنايا، واخا ما كايناش في هنايا راها كاينه ضمنيا، دونك كتسمى 3 فاكتور أ بلس بي عوض فاش نديرو 3 فوا أ بلس بي. دونك في امتى كنحيدوها؟ الا كانت عندنا من وراها واحد لا لتر، ولا الا كان من وراها لي بارونتيز، داكوغ. دونك هاد الكتابه هادي مثلا أ إيكال 5 فوا أ فوا 2 فوا بي، اشنو اللي كنديرو؟ هاني غادي نكتبها لكم. on regroupe quoi? On regroupe les lettres ou bien les nombres et les lettres. Donc on regroupe les nombres et les lettres، يعني كنجمعوا الأعداد بوحدهم وكنجمعوا les lettres بوحدهم. واضحة؟ داكور، تري بيان. دونك بالنسبة لهذا كيخص لو كالكول ليترال، غادي ندوزو ما يسمى ب يعني قبل ما ندوزو للديفلوبمون، افون دو كومونسي باغ لا لوسون دو ديفلوبمون، اون كومونس دابور باغ لا ديفينيسيون ديال لا ديستريبيتيفيتي. دونك لا ديستريبيتيفيتي كنا درنا في الدرس السابق اللي هي، دونك نديرو واحد لا ديفينيسيون. لا ديستريبيتيفيتي اللي هي باللغة العربية عفوا التوزيعية. لا ديستريبيتيفيتي اللي هي التوزيعية. اشنو اللي كنقصدو بالتوزيعية؟ غير من كلمة توزيعية يعني كنوزعو شي حاجة. إلا تذكرتو معايا في الفترة اللي كانت بدات فيها الوباء ديال كورونا، اشنو اللي كانوا كيديروا السلطات؟ كانوا كيفرقوا الكمامات، داكوغ. ولكن ملي كانوا كيفرقوهم على الناس اللي هما مرضى او الوقايه من المرض، شنو كيديروا؟ كيعطيو لكل واحد الكمامه ديالو. وما يمكنش يجيو يعطيوك انت وينقزوا الاخر ويعطيو الاخر ويحيدوا الاخر، لا، ما كيستثنيو حتى واحد، كلشي كياخذ الكمامه، يعني ضروريه واجباريه. اذا نفس العمليه بالنسبه لا ديستريبيتيفيتي كيلكو سوا. حنا نديرو واحد التعريف، كيلكو سوا les nombres ou bien quel que soit K, A et B, des nombres relatifs. دونك كيف ما كان عندنا ك و ا و ب اعداد نسبيه، او لدينا ماذا؟ لدينا ك مضروبه في ا زائد بي، وهذه هي اللي قلت لكم نعتبروا هذه هي الكمامه، دونك البافيت. دونك كنعطيوها لهاد السيد وكنعاودو نعطيوها لهاد السيد. الا كانوا عندنا حتى 3 ديال الناس زائد سي او زائد دي، غادي نعطيوها حتى لهاد السيد ونعطيوها لهاد السيد. دونك هنا القاعده شنو كتقول لنا؟ انه هادكا كنوزعوها على جميع الاعداد او لي لتر اللي كاينين عندنا بين الاقواس، داكوغ. انا غادي نعاود نكتب لكم هادي. دونك هنا نديرو ك، هنايا ا اي بي، وهنا في القاعده ك فوا ا بلس بي اشنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا ك مضروبه في ا. شوفوا معايا هنا في ك مضروبه في ا، شنو عندنا هنايا؟ عندنا عمليه زائد، دونك زائد عاوتاني ك مضروبه في بي. اذا الا رديتو البال وزعنا هاد لا لتر ك على لي لتر كي سون اونتر بارونتيز، يعني ا بلس بي.
K fois A plus K fois B. D'accord. نفس العمليه الا بغينا دونك هنا الا تذكرتوا كنا قلنا نقدروا نحيدوا هاد الاشاره ديال الضرب هاد الملتيبليكاسيون ونديرو كتساوي كا ا بلس كا بي. دونك نفس العمليه الا كانت عندنا كا مضروبه في ا سات فواسي هنا موان، دونك في هذه الحاله هذه عندنا ناقص، اذا غنجربوا ناقص. اذا شنو عندنا، اش كتساوي عندنا ك مضروبه فاش في ا بنفس الطريقه اللي درنا هنا. ك مضروبه في ا هي عندنا هنا ناقص، غنديروا ناقص وغادي نعاودوا نفس العمليه. ك مضروبه فاش في بي، اذا ك فوا ا موان ك فوا بي. داكوغ. وهاد العمليه ديال لا ديستريبيتيفيتي كتحيلنا علاش؟ كتحيلنا الدرس ديال لو ديفلوبمون لا فاكتوريزاسيون. دونك هنا غادي نبداو في هاد لا فيديو غادي نديرو فقط لو ديفلوبمون ونخصو واحد الفيديو اخرى خاصه بلا فاكتوريزاسيون. داكوغ. دونك هنا غادي نبداو بالتعريف ديال لو ديفلوبمون، دونك لا ديفينيسيون دو ديفلوبمون. نتمنى تكونوا هادشي مفهوم. الا ما فهمتوش شي حاجه خليو لي في الكومونتير كومسا باش نعاود لكم الدرس، او غادي نشرح لكم ان شاء الله يعني في الدروس اللي كتعطى عبر الواتساب. اذا غادي نديرو ما يسمى بلو ديفلوبمون، يعني كتعريف ديالو ديفلوبمون دونك نديرو اون ديفينيسيون. دونك سي كوا ديفلوبي ان برودوي؟ اشنا هي النشر ديال واحد الجداء. Donc développer un produit, c'est le transformer, c'est-à-dire transformer ce produit en une somme ou une différence. Donc transformer le produit en une somme ou bien une différence. Donc هنا transformer هي تحويل واحد الجداء لاش المجموع أو فرق. أو بعبارة أخرى كنقولوا écrire un produit sous la forme d'une somme ou sous la forme d'une différence. يعني هي كتابة الجداء على شكل مجموع أو فرق. غادي نكتبوا هاد لا ديفينيسيون. دونك développer un produit, développer un produit insiste à quoi? À transformer, ou bien c'est transformer. Transformer quoi? Transformer un produit ou bien ce produit. Transformer ce produit en quoi? En une somme, ou une différence. بمعنى نشر واحد الجداء هو ماذا؟ هو تحويل هذا الجداء لمجموع أو إلى فرق. سهلة. ونقدروا نكتبوها بطريقة أخرى باش نبسطوها مزيان ونقولوا أشنو هي إكخيغ. أنا بعبارة أخرى هي إكخيغ كوا أن برودوي، كتابة واحد الجداء على شكل مجموع أو فرق. c'est écrire un produit sous la forme plutôt ou bien sous forme d'une somme ou une différence. دونك بالعربيه اشنا هو النشر؟ التعريف ديال النشر هو ماذا؟ كتابه ماذا؟ الجداء على شكل مجموع أو فرق. علاش كتبتها بالعربية؟
باش تعمل فائده حتى بالنسبه للمستوى ديال الاولى اعدادي بالنسبه اللي ما دايرينش خيار دول. داكور. Donc, écrire un produit sous la forme d'une somme ou une différence. On va nous un exemple. D'accord? Donc, exemple. بالنسبه لي زيكزامبل راه كنقدروا نديروا فيهم غير الاعداد ونقدروا نديروا فيهم حتى كذلك الاعداد والحروف يعني لي لاتر. داكور. اكزامبل ا ايغال باغ اكزامبل 7 فوا 2 اكس بلس 4. هذا ان اكزامبل. دونك هذه الا بغينا نحسبوها غنديروا ا تساوي اشنو اللي قلنا، كنشدوا هذا الفاكتور هذا العامل هذا 7 وكنضربوه في هذا العدد الاولاني يعني 2 اكس، يعني 7 مضروبة في 2 إكس. شنو عندنا هنايا؟ زائد. إذا غنديرو زائد ونعاودو نضربو 7 فاش؟ في 4. 7 في 4. دونك 7 فاكتور entre parenthèses 2x plus 4 égale 7 fois 2x. On a plus ici, on va garder le signe plus 7 fois 4. C'est-à-dire, on va distribuer le nombre 7 sur quoi? Les deux termes de entre parenthèses, c'est-à-dire le premier terme et le deuxième terme. D'accord? إذا غادي نوزعوا هاد السبعة على هاد الحد الأول وهاد الحد الثاني ديال هاد المجموع. وعندنا زائد هنا غادي نحافظوا عليها هنايا، غادي تبقى عندنا لهنا. D'accord? Donc A égale 7 fois 2 égale 14 fois x égale 14x. Plus quoi? 7 fois 4 égale 28. 7 في 4 تساوي 28. بالمناسبة جدول الضرب خاصكم تحفظوه، تكونوا حافظينه، حيت إلا ما كنتش حافظ جدول الضرب غتلقى مشكلة بالنسبة للحساب العددي أو بالنسبة للتطبيق ديال هاد العمليات ديال لو ديفلوبمون أو لا فاكتوريزاسيون. داكوغ. دونك الضرب ضروري، وكاينين شي فيديوهات اللي خاصين بالعمليات الضرب، يعني كيفاش ننجز عمليات ديال الضرب ذهنيا وبطريقه اللي هي سريعه ومحترفه. راه كاينين تما ومازال غادي نزيد دوطخ فيديو ان شاء الله باش نعاونكم ان شاء الله في جدول الضرب باش ما تبقاش شاد الكتاب وكتحفظ فيهم. داكوغ. اليوم دي تكنيك، كاينين تقنيات اللي هي رائعه وغادي تعجبكم الا رجعتوا لي فيديو اللي خاصين بالضرب. داكوغ. دونك نديرو ان اوتر اكزامبل، مثلا بي égal par exemple. Donc حتى بالنسبه لكم نتوما في الدار تقدروا ديروا مثلا دي زيكزامبل ديالكم نتوما. داكور. دونك 2 fois par exemple 3y moins 5. داكور. دونك نفس القضيه شنو كتساوي؟ شنو اللي كتساوي؟ دونك غنديروا ما يسمى لا ديستريبيتيفيتي، بمعنى غادي نوزعوا هذا العدد على هذا الحد الاول وغادي نعاودوا نوزعوه على الحد الثاني، بمعنى 2 مضروبه في ماذا؟ مضروبة في 3 إيكغيك. هذا الحد الأول، ولكن لاحظوا معايا هنايا عندي إشارة ناقص موان. دونك سي جي لو سين موان جو في غاردي لو سين موان 2 فوا 5، يعني درنا 2 في 3 إيكغيك ناقص 2 في 5 تساوي بي تساوي اش؟ 2 في 3 إيكغيك هي 2 في 3 هي 6 إيكغيك ناقص 2 في 5 هي 10. كنظن العملية سهلة. دابا غادي نعطيكم واحد ليكزارسيس اللي غادي تصوبوه، ولكن الله يرضي عليكم شنو اللي غديروا؟ غتوجدوا ورقة، دير بوز للفيديو دابا، دير بوز للفيديو، وقف الفيديو ووجد ورقة. نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، خاص يكون دائما اي فيديو بغيتو تحضروا معايا ليه ولا بغيتو تفرجوا فيه، هذاك راه ماشي فقط غير فيديو ولكن راه درس كيتعطاكم. دونك دائما يكون موجود عندي ورقه او دفتر خاص بماده الرياضيات يعني بالنسبه للتمارين، ويكون عندي السيلو ديالي ونكون موجود. دونك غنديروا اكزرسيس 1، غادي ديروا بوز وغادي تكتبوا لي اكزرسيس وغادي تخدموا عليه عاد تعاودوا تخدموا لا فيديو باش تشوفوا لا كوريكسيون. داكوغ. دونك نديروا l'exercice. Donc, exercice 1.
Donc, exercice 1. Compléter les pointillés. يعني كاين عندنا واحد النقاط غادي نملؤوا الفراغ، هذوك النقاط ما نخليهمش خاويين. Par exemple, A égale 5, par exemple, fois 17 plus 2, fois 17 plus 2, égale. Donc, عندكم 5 fois plus 5 fois. Donc, il a رديتو البال لهنايا. A égale 5 fois 17 plus 2 égale 5 fois. فاش كنضربوها 5 زائد عاوتاني 5 فاش كنضربوها عاوتاني. إذا هذا راه غير تطبيق بسيط بالنسبة لهذا الشيء اللي شفنا في القاعدة ديال لا ديستريبيتيفيتي أو بيان لو ديفلوبمون. دونك نقدروا نديروا واحد المثال آخر. دونك هنا بالنسبة للمثال الآخر نقدروا ندخلوا فيه مثلا أحرف، داكوغ، لي لاتر. دونك باغ إكزومبل 10 فوا، هنا واخا ما درناش فوا كيف قلت لكم قبل لي بارونتيز يمكن نسامبليفيو. A plus B. Donc égale la même chose. 10 fois quoi plus 10 fois quoi. بمعنى املأ الفراغ بالعدد المناسب. مفهوم؟ نديرو مثلا C égale K fois par exemple n'importe quel nombre. تقدروا تختاروا الأعداد اللي بغيتو، مثلا 3 زائد 7 تساوي. غير هو في هذه الحالة غادي ندير لكم النقط لهنا وندير في 3 زائد عاوتاني النقط هنا فوا 7. إذا أشنو هو العدد اللي غادي نضربوه في 3 وغادي نعاودو نضربوه فاش في 7. والعملية الأخرانية داكوغ ولا بارك عليكم. دونك نزيدكم وحدة. 2 par exemple fois x moins y égale fois x moins fois y. داكوغ. كنظن التمرين راه سهل. اشنو اللي غادي ديروا؟ غادي ديروا بوز لا فيديو ومن وراها غادي تكتبوا ليكزارسيس تخدموه وعاد باش تعاودوا تخدموا لا فيديو تشوفوا لا كوريكسيون. داكوغ. دونك نديروا لا كوريكسيون ديال الاولاني. دونك هنا 5 fois 17 plus 2 égale 5 fois 17, c'est-à-dire on va distribuer le nombre 5 sur le premier terme et le deuxième terme. 17 plus 5 fois 2. B égale 10, facteur A plus B, c'est-à-dire 10 fois A plus 10 fois B. D'accord? Fois B. C égale K fois 3 plus 7. Donc, quel est le nombre multiplié par 3? C'est automatiquement K fois 3 plus quoi? Plus K fois 7. La même chose pour le dernier exemple. 2 fois x moins y égale 2 fois x moins 2 fois y. Je pense que c'est très facile. D'accord? ندوزو الاكزرسيس الثاني ان شاء الله. وكيف العاده كتبوا ليكزرسيس، ديروا بوز كتبوا ليكزرسيس وعاده باش دوزو لا كوريكسيون. Donc l'exercice الثاني غيكون فيه لو ديفلوبمون bien sûr en utilisant la distributivité. Exercice 2. Exercice 2, c'est développer en utilisant la distributivité. Oui, là, la distributivité. D'accord? Donc, l'exemple l'Oulani.
دونك في هذه الحاله غادي نديرو فقط لي شيفر في الاول، عاد واش غندخلو لي شيفر وندخلو لي لا. دونك 3 facteur 6 plus 2 égale, qu'est-ce qu'on va faire? On va développer le produit, c'est-à-dire غادي نكتبو على شكل مجموع. لماذا مجموع؟ لانه عندنا هنايا زائد. دونك غادي ديرو تكتبو ليكزارسيس، تكتبو تكتبو هذا المثال هذا وتخدموا عليه، ديروا بوز خدموا عليه عاد باش تجيو لا كوريكسيون. دونك اون فا كوريجي. دونك qu'est-ce qu'on va faire? On va multiplier ou bien on va distribuer هذا لو نومبر على لو بروميير تيرم، الحد الاول، ثم على الحد الثاني، بمعنى 3 في 6. عندنا زائد غادي نخليو زائد، عاوتاني 3 فاش في 2، وكنحسبوا 3 مضروبة في 6 تساوي 18. دونك 3 fois 6 égale 18 plus 3 fois 2 égale 6. 18 plus 6 c'est 24. D'accord? Donc 3 fois 6 plus 2, ou bien 3 facteurs entre parenthèses 6 plus 2 égale 3 fois 6 plus 3 fois 2 égale 18 plus 6 c'est 24. D'accord? هذا le premier exemple في l'exercice الثاني. نديرو deuxième exemple. Donc, deuxième exemple, غادي نحاولو ندخلو فيه des lettres. Par exemple, B égale 5 par exemple fois x plus 7. Donc, égale la même chose. C'est la distributivité. On va distribuer le facteur. غادي نديستريبيو، غادي نوزعوه على le premier terme et le deuxième terme. 5 fois x plus 5 fois 7. دائما هاد الاشاره زائد كنحافظوا عليها هنا. الا كانت عندنا زائد، كانت عندنا ناقص نديرو ناقص. دونك 5 fois x égale 5x plus 5 fois 7 égale 35. جدول الضرب كيف قلت لكم ما تنساوش حفظوا جدول الضرب. هذا ليكزامبل الثاني. ندوزو ان نوتر اكزامبل. وبامكانكم في الدار، يعني ملي تسالوا سميتو الحصه، راه بامكانكم تحاولوا تخدموا التمارين ديالكم اللي كاينين في المقرر، واللي ما فهمش شي حاجه يقدر يكتبها في الكومونتير. وزيد لا بيانفوني، مرحبا، غنشرح لكم كاع كلشي. دونك اكزامبل اخر. K facteur 3b plus 2 donc égal نفس العمليه، واخا يكون هنا الاعداد مخلطين مع الحروف ماشي مشكل، نفس العمليه. دونك égal K fois 3b on a plus نديرو plus K fois 2. داكوغ؟ كتساوي واحد القضيه هنايا، دائما كنحاولوا نسبقوا الاعداد هي الاولى قبل لي لاتر. دائما الاعداد هما الاولين قبل من لي لاتر. عندنا ك فوا 3 فوا بي، بلا ما نكتبوا كتساوي ك 3 بي ما جاتش هي هذيك. دونك شنو اللي غادي نديرو؟ غادي نسبقوا 3 هي الاولى. داكوغ؟ علاش؟ حيت الضرب راه تبادلي، يعني يمكن نسبقوها هي الاولى ونديرو هاد الاخرى في بلاصتها. دونك 3 فوا ك اللي هي 3 ك فوا بي اللي هي 3 ك بي. مفهوم؟ كنسبقوا العدد علاش نديرو لي لاتر. زائد ماذا؟ ك فوا 2 نفس الشيء، هي 2 فوا ك اللي هي 2 ك. كنظن راه ساهله. داكوغ؟ نديرو مثال اخر. A fois par exemple B moins C égale A facteur B moins C. هنا عندنا moins. Donc qu'est-ce qu'on va faire? La même chose. La distributivité. Donc on va distribuer la lettre A. Donc la lettre A. Nous avons la B aussi. يعني A facteur B. بلا ما نديرو الإشارة ديال فوا نديرو AB. D'accord? ناقص A fois C هي A C. لاحظتوا ما بقيناش كنديرو الإشارة ديال في. لماذا؟ لأنه كاين عندنا أعداد، عندنا دي لتر، دونك نخليهم A B A C. مفهوم؟ ناخدو ان اوتر اكزامبل اللي نختمو به. مثلا x فوا y موان z.
égale la même chose x fois y moins x fois z. دونك يمكن نديرو هنا فوا ويمكن نحيدوها. دونك حتى هنا نحيدوها كتساوي اكس ايكغيك موان اكس زد. داكوغ. نتمنى بالنسبه لهاد الطريقه يعني في التوزيعيه تكون ساعدتكم يعني في فهم لو ديفلوبمون، حيت ما كاينش فرق بيناتهم. لو ديفلوبمون ولا لا ديستريبيتيفيتي راه بحال ما كاينش فرق. داكوغ. دونك نتمنى الدرس يكون وصلكم يعني عن طريق التمارين اللي درنا تكونوا فهمتوا الدرس، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وبالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله راه غيكون على لا فاكتوريزاسيون اللي هي التعميل. حنا درنا لو ديفلوبمون، وغادي يكون عندنا ان شاء الله فيديو اخر خاص بلي زيدونتيتي ريماركابل اللي هما المتطابقات الهامه. وكذلك حتى في لو ديفلوبمون دابا درنا واحد النوع ديال لو ديفلوبمون، ولكن باقي عندنا دوبل ديفلوبمون يعني ولا دوبل ديستريبيتيفيتي، ملي كيكون عندنا مثلا A plus B fois par exemple C plus D. دونك هذه غادي نشوفوها ان شاء الله في لا فيديو الجايه. وجدوا راسكم وحاولوا تخدموا التمارين، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.